شكل. هاي صافا كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ تو سباس بيان بور فو؟ دوزتو ويكاند مزيان مرتاحين؟ عجبكم الحال ما عجبكمش الحال؟ او وفاء الغزاله عرفتو j'ai quelques عذراء زوينه j'ai quelques personnes اللي المهم سا نقدر ندخل نضرب الله c'est pas des gens forcément qui m'intéressent mais je les ai sur mon Instagram. Je ne comprends pas كيفاش ils ont jusqu'à 5000 6000 7000 personnes en live. Waouh. دابا كلها كاين شي شدان ولا شي ضحك ولا سي فريمون نول. ما عرفتش والله ما عرفتش comment il peut exister des gens comme ça. ممكن تصاعديني بالصاد اختي حيت ما كتعرفيش تكتبي السين والصاد ما نقدرش نساعدك. علاش اختي بغيت غير نفهم سمحوا لي ما تقلقوش مني ولكن الله يسمح لي. شاشا درتي الفاكسين؟ بعدا كيعجبوني شي ناس يسون ديريكت معاك يحلوا كيسولوا لي سي كو لو سوجي دوجوردي على اساس ندوزتي لي الفيرمون ديال 1000 درهم باش تبقى تصنت ليا وانا نكون خدامه عندك تقول لي علي مايا لو سوجي دوجوردي تلقينا الله يعطيك السر الله يخليك خويا ما خداماش عندك انا السوجي هنا ومزاجي انا وخاطري بغيت ندوي ما بغيتش ندوي ما ندويش كاع نبقى غنشوف فيكم هكايا حره اللايف ديالي وانا حره. علاش مازال ما درتيهاش؟ قالوا لك تعطلتي ولا عجزتي؟ والله سي كوا سوجي دوجوردي تلقينا زعما الي on n'a pas le temps اختي عافاك ولا لا je vous cache pas انا وشاشا on est très بعدا شوف جينا درنا مراكش كازا كنكمعوا بالناس وهادشي كون غير كنا سهرنا حنا مينوي كنا اولي نو سوجي ديال لي سيليباتير اون جيرسي. عرفتو راه كل نهار اون ريكلام لا مانيفيك اتراكتيف. T'es sérieuse? Je ne l'espère pas. Non, j'ai pas trouvé le centre. شطحي واش بغيتي تقلدي ربيعه شفا وياه واخا ديك ليلى موسى. جو مابيل سوكي. اوكي سوكي بالعكس خديها بايجابيه حيت انا شخصيا كيعجبوني افكارك اختي. راه الافكار شوفوا هادشي اللي هاد الافكار اللي كنعطيكم نتوما فابور انا راه خلصتهم من صحتي النفسيه والعقليه حيت بعض المرات كان كيسحب لي راسي تسطيت وملي كيسحب لك راسك تسطيتي كتسقي خاسره الفلوس عند الطباب باش تفهمي بانك راك ما تسطيتيش. وانتم شوفوا كنحط لكم هادشي غراتويتمون ما ديروش لي الطياره. سي كوا لو لايف دوجوردي كوم نمشيو تحت الطيران الله يعطيكم الستر. واحد فراسك شوهتي بالمغاربه حتى كاين شي شوهه قدك ضعر الله نوض دابا تقابل مع المرايه وشوف مزيان وغتشوف الشوهه الكبيره بادي من داركم بادي من انك كلكان اللي ماشي متوازن داخل كتفرج فيه الوغ كنا مشوهه بالمغاربه سي كنت تيرا للي ما عندك شخصيه يعني كتشوف فيا واحد الانسان خرج على المغاربه ولكن كتدخل تتفرج اذا عندك اضطراب وداك الاضطراب خصك تلقى ليه الحل اخويا حيت ملي كتلقاش ليه الحل كتمشي كتطابق مع شي بنت الناس كدي على داك الاضطراب ديالك وكتولي الدراري مطاربين. ارحمونا الله يعطيكم الخير شويه الرحمه بليز. كنت شفتي لي سير اخويا شوف الله شوف الاخرين شوف الشوها كيخلى الله. سير ولدي سير بزاف عليك حتى شي نهار سير. Alors, hello Mayati, please, امتى لو كور دو دانس او جورني دانس؟ ورا كنت عواله ندير عليكم هاد السيمانه كنت نورمالمون ديمونش غنحط لكم فين غيكون لو كور لوغير لي ديتاي tout tête liée à la cheville.
سوليه على نوضيش تحي بركه لنا من الهضره، خدامه عند باك، نوضيش تحي لينا. مايا انا كانت عندي علاقه مع واحد عنده انت بعدا باينه فيك حمار. المهم كنعتذر، يمكن انت ماشي حمار ولكن ما فياش. التليفون ديالي مسك، بلاتي عافاكم سمحوا لي. لا سي ميو. ومن بعد كاينين شي ناس كيسولوني على شي اسئله طبيه على اساس انا قاريه الطب، ما فهمتش. عافاك. على مالادينا على لوم و لو ماري شاسور. لوم اي دو ناتور ان شاسور، مازال ما فهمتوهاش. الراجل دو ناتور صياد، غير هو ماشي الصياد والصغير، هو الصياد والكبير. وسميتوش رامي، سميتو كريم، حكيم، سي محمد، جلال، اسامه، فؤاد. فهمتي كاين بزاف ديال الصياده وكل ولا قد جهدو، ولكن غير دي شاسور. اون فوا كتشدي خاصو شي فريسه اخرى، تبقاوش تشدو. ديما اش ما كتعرفوش تلعبي باماك. ها صافي لصقك، صيفط لك شويه الميساجات، خرجك تاع الشاك، ولا غدا كتشيل عندك شي زهر كيهرس الحجر. صافي كتشدي وتصيفط ليه تصويرتك عريانه لابسه مايو ولا دايره شي بوز. البنات لوم ايتا شاسور، انت طيب. لوم ايتان شاسور. اون فوا كتشدي خاصها شي وحده اخرى ما مشدوداش. دخلوها لراسكم البنات، دخلوها لراسكم. كيعجبو الحال انك تشدي ليه الشهر الاول، شهر الثانيه، شهر الثاني، شهر الثالث. صافي اون فوا كتولي ديالو عارفك، ما غاديش صافي ما غاديش تزبقي ليه ديالته. ما صافي سي سور ملي كيتلاقى بك ملي كيتلاقى بك عينيك الممود، عينيك فيه قليب مع فقليب. اتمنى ان تراجعي نفسك قبل فوات الاوان. سير اخويا، راجع جنابك، راجع بطانك، راجع بوطك، راجع ضفارك. راجع زغوباتك، راجع ريحتك، راجع خدمتك. شي قرايه اللي عندك قراها، شي كتاب اللي عندك شدو. عاد اجي خويا سولني هذا واش غنراجع مسائل وما نراجعش. بعيده على كل البعد، وماشي شغلك هي 60. عرفتي كيقول لك هذوك النصائح، اتمنى ان تراجعي نفسك سوف تذهبين الى النار، على اساس انه غنجروا معايا. سي با بوسيبل. اتمنى ان تراجعي نفسك. ضري خلعتيني. وازينة ديري لا تاي ما القبزة الوراد تن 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 تن. سير راجع دوك. ما فهمتش انا بعد الدراري ما يمكنش ما تلقايش شي واحد ما تلقايش فيه شي تولاله ولا جوج. سير راجع شي تولالاتي اللي عندك، شي مسمار الكيف الا مغرس لك في الرجل. عرفتي الا جيتي تراجع غير راسك، خاصك واحد 6 شهور وانت تداوي وانت تنقي. بنت لك غير انا. الدبلوم ديال الطحاب في الدعاره. انت ايه؟ انت مالك خويا؟ دقيت عليك قلت لك خويا عطيني، خويا حكا دزتي وما خلصتينيش ولا اش بيني وبينك؟ سميتو الظريف ندير لك شويه الاشهار. سميتو سمير الدغمومي. سير اخويا سمير الدغمومي، الدغمم في بيتك الا عندك شي بيت. انا كنظن غيكون عندك غسل الداري. سير اخويا راجع حياتك وشوف لك شي حل باش تكون واحد الانسان عندك واحد الحياه شويه زوينه، وما تبقاش داخل مقابلني انا كتلصق ليا الهضره اللي ما هياش. Alors, salut Maya, s'il te plaît, réponds-moi. Si ma famille refuse mon mec juste en jugeant son apparence, je fais quoi? Oh, ça dépend de l'apparence.
حيت بعض المرات لابارونس للاسف كيكونوا عندها احكام تاعنا. نورمالمون اون دوا جوجي بيرسون. انا باش نقول لك زعما هاد الهضره الزوينه اللي الناس كيقولوا في الانستغرام وداك الشيء il ne faut jamais juger quelqu'un، ولكن حنا كلنا اون جوج. عندنا الدكتوره كاملين اون ادور جوجي لي جون. خاصنا نتقبلوا هذا الواقع، وحتى الا ما تو لو جوج با فمك او فون دو تا تو لو في اي تو تانتردي دو لو دير باش ما تبانيش تو جوج لي جون. ان توكا سي تا فامي ا جوجي امك وباك اون جوجي كو هذاك السيد ما خدامش ليك، 90% غيكون عندهم الحق. ايكوتي با، تصنتي لوالديك. ولكن encore une fois les apparences ما كنهضرش حنا لي شوفي مثلا quelqu'un de négligé quelqu'un de négligé quelqu'un اللي سامح في راسو ça on dit non sur son caractère. ما عرفتش فهمتيني ولا. ودابا غير هاد الدراري انا سمحوا لي المغاربه مي جي ريماركي بوكو فيكم صحاب التولال هنا، التولال نايض ليه في صبعو شي 7 سنين هو عنده ما كيضركم، ما كيبرزطكم، ما عندكم مشكل، ما مقتنع بنفسك، ما فهمتش، ما صحاب لي ميكوز، ما ضرك، ما تخلعتي، ما برزطك داك الحكان، ما كومبرون با، ما فهمتش. كتلقاي عنده الفلوس وسنانو بوغي وانتي عاجبك ومقتنعه، نو سا اون دي لون سور سون كاركتير. عندك الفلوس وما مصاوبش سنانك، عندك مشكل، سمح لي ام سوري، ما نو سا اون دي لون سور لو كاركتير، سا اون دي لون. الا جيتي تبحتي مزيان تتكرهي الرجال. ما كنكرهش الرجال، انا راه دايرين بيا دي زامي رجال، ماشي كنكره. je suis dégoûtée de هاد النيفو، هاد الحراميات اللي ولات اوجوردي في هاد البوكيمونات. تقولوا الرجال شنو هي الرجله؟ صاحبي مقتنعين بانكم رجال باسكو عندك بين رجليك واحد الحاجه. خويا اسمح لي، ماشي هذه هي الرجوله، راهم عاودوا لكم غلط، ما داكشي اللي عاودوا لكم غلط. راه بصح راه عندنا مشكل في الرجال، ما بقاوش الرجال. الله يسهل عليكم. اللي طامع في المراه تكمل ليه الشهر ماشي راجل، ام سوري. ايه العوين زوين ايتو، ولكن سمح لي خويا اللي ما قادش، اللي ماشي كابابل، يرجع للور حتى يولي كابابل. داكوغ. اللي باقي انا ما فهمتش، واحد باقي ما كيعرف تينقي راسو، باقي ما وكحش، باقي مضارب مع يديه ورجليه وباغي يزيد مشكل، حقا باغي يتزوج. سمح لي ماشي رجوله انك تجر معاك بنت الناس ما دارت لك والو، مسكينه كتحلم باغا تتزوج. باش شوف باغا تتزوج 90% elle veut du sexe et là le seul moyen باش تبقى pour qu'elle ne culpabilise pas c'est se marier، وباغا تولد، باغا تحس بالاحساس الامومه، وانت معاه من غتولدي بعدا. واش كاين شي بعدا باش تولدي ولا لا؟ وثانيا فين هما الفلوس؟ فين هو الميمي؟ فين هما الترابي؟ حتى يكون بعدا هو مربي عاد شوفي مع من غتولدي. كتلاقي بشي واحد مضطرب نفسيا، كيصبح فايق الصباح ديما كاعي، لا ماكوماش كارو ما يدويش، ما شربش قهوه ما يدويش، ان جور سور دو ديبريمي، في السوقان ديما لاصق في الطوموبيلات وكيسب عادي تعرفوش تسوقوا تفو. وعندك النوع كيهنسى وكيهبط الدجاج وكيضرب دفله كيدفل اكوتي، ما عندوش مشكل يوقف في الطريق ويبول. خدم رافقه مع واحد هو ما مربيش باغا تولدي معاه. وداك النوع ديال المغاربه دوك لي كوبل كيقول ولدو قول لعمو، قول لعمو. هذوك الصحاب اللي كيكونوا مطولين الظفر الصغير وكيكون شرمول شويه ولكن سكسي، كيولد شي بعلوك هو داصر، وكيولد بعلوك داصر كيقول لي اجي قول لعمو كيقول لي بو فرحان بولدو. تبارك الله على الترابي. هادشي كاين وشفتو ما مره ما 100 ما 200. قول لعمو، قول دين امك. كلشي كيضحك، سي دغول. او لا لا او الدري زوين كبر مسيو دو بون باز éducative. ouais cool. c'est pas possible. انتي هربانه من داركم. les filles je vous connais. tu t'es mariée juste pour باش تعيشي du sexe.
ومن بعد كتولدي حتى ما فاهماش الشبع، كالحمار ناضا كتولدي في 3 شهور الاولى كتحملي. هو ما مربيش، فمو خانز، فمها خانز. باه ما عندوش كاع الشخصيه، او كيكون با تا هو كثار منو كيهضروا من السنطه لتحت للدار عادي. هو تا كيكون كابر ملي كان صغير، مو كتقول اجي ولد اجي ولد اجي عادي جدا اون فامي نورمال. ومن بعد انت باغا تزوجي تولدي معاه. زوينه انت غزاله تبارك الله عليك. هادشي محزن بزاف. هادشي شفتو انا كنت شوكه. كنت كنعرف واحد السيده المهم شحال هادي والده بنت على العقر، كتقول لها قولي خالتي كتقول لك عطون. وهما عرفتي شنو خوالاتها ولي كوبين كيتشتو بالضحك. سي سونسي اتر درول زعما كي دي اون بارتي جينيتال فيمينين. ولا وين كتطلابقوا مع البوكيمونات فينا، وما الرجاله فين ضعار الله فين. Mona, je t'invite à sortir. Je ne parle de rien d'autre que ça. Désabonne-toi, s'il te plaît, et va vers d'autres personnes qui parlent de médecine esthétique, ou par exemple, غتلقاي des cardiologues, des néphrologues, غتلقاي الناس كيهضروا على النووي، غتلقاي الناس كيهضروا bonsoir docteur Andour, غتلقاي des gens beaucoup plus intéressants que moi, donc dégage. بحال الا زعما بزاف لكم اللايف ديالي عجبو جو بارل دو ليتيراتور كنهضروا على non on va parler de Shakespeare ce soir, d'accord. Parlons ce soir de l'ouvrage de Shakespeare. ندير لكم ندادر، خليكم معايا الله يخليكم. excusez-moi madame Mouna si vous voulez rester في le live, je vous en conjure. انا غنعطيك دابا الراجل عندك هو الفلوس، حتى فين توصلتوا ديروا الفلوس. شحال غالطين. واجي غمربي بعدا جي تعرف تهضر تعرف تجلس نقي ما تقلبنيش. تريكوك مصبن ما فيهش ريحه العرق ناشف في السطح وعاودتي لبستيه. الصبر ديالتك ما خانزاش عاد شوف فينا هما الفلوس. او دغيا وصلتي للفلوس خويا كتزرب. Alors parlons ce soir, Madame Mouna. Moi, j'ai l'impression que tu laisses bien refoulée. Je devrais y penser الصراحة حيت ما بقاش je n'ai jamais été attirée par les femmes sexuellement. ولكن مع هادشي اللي بان ليا يمكن غنبدا نخمم في هادشي. بلاتي ندير 40 ونرد عليك الأخبار. يسحبك تعقريني يسحبك غضريني ما الليسبيان كيجاوك محانين على بعضياتهم. ما كتخافش من الاخرى تنوض تغتصب لها بنتها ولا ولدها. كيكونوا عايشين بخير مع عيالات كيف محانين مربين شي 2 الكلاب 6 المشاش الفريخات الدار نقيه كتشعل مع 2 عيالات الشهيوات والله على راحه. الله يخلف على الشطيح كل راك كطلبي. والله الله يخلف على الشطيح. يلا زعما انت ما فيكش العرق انت راه كلنا كنعرقوا. سي محمد سميتك عمر كلنا كنعرقوا حبيبي. اوغوزمون اللي كنعرقوا حيتاش لو كور ديالنا بزون انه يعرق. كاين مشكل خويا كاين مشكل في الريحه. كاين مشكل في انك خاصك تدوش 2 مرات في النهار الا كنتي كتعرق بزاف. ولا كنتي كتعرق نورمال كدوش ملي كتفيق الصباح ولا من الاحسن قبل ما تخشى فراشك الحامض. Madame Mouna, parlons de William Shakespeare. اش بغيتي نقرا لك على ويليام شكسبير هاد الليله؟ مثلا تبغي تعرفي امتى تزاد في 26 ابريل 1564. Comment se comporter avec un mari rancunier qui boude plusieurs jours lors du spectacle. ناري شحال ثقيل هاد النوع ديما فقعان.
ناري على داك النوع اللي ديما عرفتي وكتخافي تغلطي نص غلط يسد عليك واحد الشرط اللي ما يبقاش يدوك كيرتاح. شكسبير ولا سكشبير اللي بغيتو اللي عجبكم نقولوا ليه. اليوم مسكين يبات يندب في قبره بحال هكا كيندب. Ah, c'est très très dur de vivre, ils font chier donc les hommes. Mon retour sur le Black Diamond, il est excellent. غادي نعاود نديرو باسكو طلعوا لي لي راسين دونك خصني ندير واحد دون 2 سيمين نعاود البلاك دايموند. il est très bien. اللي ما لقى ما يقول كيخسر الهضره سي با غراف اون سون فو. جادور تا فاسون دو بونسي. ميرسي بوكو. قال لك اختي شكسبير قال لك سيري تنعسي. اي شكسبير والله لس. عفريتة البنات. Un homme qui veut se marier avec une gamine de 20 ans alors qu'ils ne se connaissent pas de base. هذا فيه شي ديفو. هذا فيه شي ديفو غارق. ويلي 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 اش كيتسناك مع هاد خينا هذا. هذاك اللي كيجي مع ما باغيك تعرفي عليه والو. او لا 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 لا. ماشي ما ننصحكش سوف كي بو. انت عندك 20 عام ياك وجي عندك عريس من الباب شنطن. شحال مكبوتين ها شكسبير ها شكسبير ناري كلشي كاتب شكسبير بالسكس. الله عندكم مشاكل كبيره الدريات. القضيه حامضه مازال غتكبروا ان شاء الله فلاش وتكالماو. غا من ربيع عامون ils vont être meilleurs amis c'est sûr. Ce qui est mais vous êtes des malades. ما عندك شي فكره على الليزر المنزلي؟ اوكي نيدا اختي. اوكي tu ne réponds jamais. je peux pas. فاطمه الزهراء اختي بن خياط اختي ما نقدرش نجاوب على كلشي راه كندير اللي في جدي. انا كي نو با سماري قافز و تري انتيليجون. علاش غادي تجوج هو عنده داكشي كامل؟ شوفي علاش دابا قول بين عافاكم جاوبوني واحد قافز يمكن فيه يجرب الزواج ديال شي 10 سنين واحد 6 شهور ولا عام وفهم بان الزواج مقنط جدا ما عندوش مشكل. بوتيت والد او ما والدش كيصرف على داك الولد ولا ديك البنت كيقراو كيشوفوا 2 فوا باغ سيمين لا موتي دي فاكونس. علاش بغيتي تجوج؟ علاش؟ جالس هاني كيفيق وقت اللي قال ليه راسو كياكل داكشي اللي قال ليه راسو كل سيمانه كيجيب التوته اللي قال ليه راسو كينوع. بوتيت كيجيب لي كتخلص بوتيت كيجيب وحده حتى ما بغاش تخلص باغا تعيش اللحظه حيت كاينين بوكو دو في نو با دو بروبليم بارابور ا سا. فلوسو في جيبو ما قاسم مع حتى شي وحده المصروف ما مجبور انه يتقدى شاك سيمين شاك 10 جور ما مجبور ماديا على انه يصرف على واحد العائله. وانتي باغا تفهمي علاش بغيت تزوج وهو عنده كل شيء. كيسافر مني كيقولها ليه طانطو دراسو كيخرج مني كيقولها ليه راسو بلا ما كيتشاور معاك. دخلت معاه خلاص اش وقع. متخافش اخويا متخافش. قولي لي علاش غيتزوج؟ وهاد النوع هذا كيكون كيصلي وكيف ما كيصلي كيقول لي ربي تسمح لي ربي تغفر لي الزنا حرام وداك الشيء ولكن راه غادي كيقول لي راسو يمشي للبرازيل كيقول لي راسو يمشي لتغازوت مع صحابو يمشي لتغازوت مع راسو ترونكيل. شي وحده كتبدا دير ليه الطياره كيبلوكيها ولا كيقول لها راه عندي الوالده مريضه فيها الكونسير الله يحفظ راه مرضت هاد الايام زعما قلبي عليا صافي كتقلب عليه وسخن الحال توت موجود الدريات مشتين القنبول باغا غير شي حد يقول لها جو تام تعطيه كلشي ما عندهاش مشكل. واحد قال لك الزواج زين والله حتى الزواج مقنط جدا وحق الله زعما باحترامي لجميع لي زامي اللي مزوجين وباحترامي للزواج ولكن تري دور. الزواج صعيب بزاف بزاف بزاف. واش دابا وضروري الوليدات كاين اللي ماشي ضروري عنده الدراري كاين اللي كيقول لك
انا اصلا ما انتريس با لي زونفون. راه خاصكم تعرفوا بان راه ماشي كلنا كيف راه لي جون سون ديفيرون الحمد لله. الريوس العقول مختلفه. انا جو كوني ميم دي فام اللي ما باغينش يولدوا، كتقول لك انا سا مانتيريس با حياتي كامله نبقى كاين ليدي دافوار دي زونفون ما كتدخلش لهم الراس. كيف ما كاينين دي جون بحالي انا اللي سيتي امبورطون بور موا يكون عندي دي زونفون. مي تو كومبرون با لا سويت كو سي تري دور. الوقت صعابت وغلات بزاف. لا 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 سيف ماشي داك الموضوع. ما هي كومون تو فوا لي ميك اللي كي يحزروا بزاف. يالو ما فهمتش زعما شنو انت باغا اللي مرمقك، باغا اللي يشرك لك نيف فم ودن عين ويزرق لك هاد الجنب هذاك باش ترتاحي ياك. كاين le pire que j'ai eu dans ma vie, un gars, il a envoyé des vocaux pour me parler en même temps. J'entendais des bruits de fond d'une كاين هادشي كاين. Maya, n'as-tu jamais vécu le regret maternel? Quel regret maternel? Anna, j'ai deux enfants. Maya, tu penses quoi des hommes de 31 ans qui dorment les filles de 19 ans? حيتاش لي في دو 19 ما كابرينش بالحب دباواتهم. البنت ديال 19 عام كابره بواحد لو فيد دامور باترنيل انورم كيقول لها شي واحد او تو بيل تو مينيون كتلصق فيه. حتى البنت 19 عام لو كانت كابره بحب والديها وحب باها ولا بريزونس دو سون بير اي لو ريسبي انفير سون بير، كل كانت هاد البنت عندها لا فيغور باترنيل مهمه في حياتها ومرسخه او فون ديل، غتكون ا 19 كتفكر غير واش غتمشي لفرنسا تكمل قرايتها ولا غادي تمشي لباريس ولا تمشي لنيس ولا غدير لا سوربون ولا غادي دير دوفين نورمالمون. وفين غادي تسافر في الصيف مع صحاباتها؟ واش بابا غيخليها تمشي لميكونوس ولا غادي يخليها تمشي المايورك؟ نورمالمون هذا خص يكون المشكل ديال بنت دو 19 ماشي تزعط في حامض. Une fille de 19 ans ne devrait pas penser à s'engager ou à l'amour. Une fille de 19 ans, quand son avenir et comment le réussir et comment avoir un très bon diplôme, il y a harfa, il y a صنعة, il y a diplôme نورمالمون. وانا كنهضر لكم على هادشي حيت دزت من التجربه ديال هادشي اللي كنقول لكم فيه. الفراغ العاطفي كيؤدي لمشاكل كبيره. ا 19 انا جيتي انسانت. نورمالمون ا 19 كتكوني بومبيروب محيحه مع راسك مع تي كوبين. وحده قالت لكم شنو رايك في الراجل اللي حنين بزاف كيدير لك الخاطر بزاف وانا مشكاكه بزاف ما عرفتش بحالاش نتصرف مع التين. شتي انت بالضبط هي ديك النوع اللي خاصك ديك اللي يفيق الصباح ما يدويش معاك ويخنزر فيك لله في سبيل الله وما يعبركش ومتحشي لك الهضره باش تعرفي بقيمه شنو هو راجل حنين وظريف وكيدير الخاطر. وانتي عندك مرض خاصك تشوفيه. هاد المرض ديال الشك غادي يخرج عليك وغادي يخرج لك على ظهرك. المرض ديال الشك سي اون مرض. انا بالنسبه لي ما عرفتش نورمالمون غيكون اضطراب نفسي. شاكه في الراجل tu ne vis pas, tu dois être en train de souffrir tous les jours. خاصك تمشي عند الطبيب النفسي يعاونك. Une fille de 19 ans, elle doit se déconnecter, brosser ses dents et dormir demain عندها مدرسة وبون. ما هي واش مع المثلية الجنسية ولا ضدها؟ انا ما شغلي في حتى شي واحد اللي بغى يدير شي حاجة في راسو يديرها يكون غير ادولتي فاكسيني. ما انا مزاوقه الا قولي كيفاش نتعاملوا مع حشيه الهضره. تعلمي تحشي الهضره انت ماكش جالسه ديري جالسه تفرجي فيا وما تتعلميش. ديري ورقه وستيلو ودي تريني. عندك جوج ديال الخيارات. كاين الخيار الاول ديال شي واحد اللي كيحشي لك الهضره. عندك انك ما تجاوبيش كتبقى غير كتشوفي بحال هكا وبنادم كيحشي لك الهضره انت كديري مزيان. لا ما فهمتش. داكور دير راسك حمارة كبيره تقدر تطيح للنقطه الانسان اللي كيحشي لك الهضره. داكور او بيان تقدر تكوني شويه شطماطه بخبر والله بحال بينغ بونغ بام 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 بام
شوف شكون يتباطا فيكم. وهاد لا دوزيام تكنيك زوينه، ما كتخليكش تهزي في قلبك. داكوغ. انا كنحرضك على البي، انك تريني وتولي بينغ بونغ، طابل بينغ بونغ. بالنسبه للخطه انك تبقاي تبتسمي وتضحكي ودير راسك ما فاهماش حماره، زوينه، ولكن تقدري تجمعي في قلبك سبا بيان. فاش كيبدا الشك ابخي اون ترايزون اختي، ابخي اون ترايزون يفو اغيتي. سمحي لي من الاخر، اون ترايزون تشاو اريفيديتشي، حيتاش كي دي اون ترايزون 99% غتجي اون اوتر ترايزون. كونت il y a une trahison كتسمحي souvent dans la majorité des cas il va te trahir encore une fois. Donc انا اختي une trahison au revoir خويا تهلا في راسك، tu es gentil tu m'as trahi. انا نعاود لكم غير هذاك لو بروسيسوس دو لا ترايزون هو اللي كيسطيني الحرقه، باسكو جو سي سكو سي. ملي كتجي تفكري كومون il t'a trahi، كتفكري ولا كومون il a une relation حتى وصل انه il a fait des choses ou il a eu des choses، كتفكري او il a fait هادشي كامل، وفي هذاك البروسيسوس كامل ما طلعتيش ليه انتي بقيتي فيه. قال ناري جو في با بيردر ما فام، ناري اغيت حسن اغيت صافي اغيت. ما عمره ما قالهاش لراسو في هذاك البروسيسوس كامل. يعني كون ما حصلش كان غيبقى مكمل، كون ما حصلش كان غيبقى غادي في ديك الطريق ديال لا ترايزون ديالو. اش كيوقف لا ترايزون؟ الحصله. En fait, je suis désolée, je t'aime. Je ne voulais pas te faire du mal intentionnellement. Tu m'as trahi. Bye, au revoir. صافي عزيز عليا راسي وكنحب راسي. وديك الحرقه اللي كتشد باسكو tu fais confiance باسكو tu aimes et tout، انا ما مستعداش نعاود نجربها. صافي trop mal. وإلا عاودت وقعت ليا je suis la responsable, je ne suis pas une victime. حيت بان ليا الغدر une fois. البنات اللي كيتغدروا اون دوزيام فوا vous n'êtes pas des victimes. non non non. المره الاولى بهذاك البلان كتدخلي كتفرجي في اللايف ديالي فهمتي بان داكشي كامل اللي داروا انطونسيونيلمون، عارفه واش كيدير بكامل قواه العقليه. ما نسمحش لك اخويا المره الثانيه ديرها، راه بها عمات كاين عليك ديري غير. خاصني نشوفك هاد لا سيمين سي سيغ. كاين اللي كيحصل ومازال زيد كاين ويا مراد، كاين اللي كيحصل كيخرج عينيه. لا كاين واحد النوع كيحصل ومن بعد كيبقى كيقولك شوي ديزولي وكيبكي، ومني كيشوفك مابغيتيش تصالحي معاه كيعرق لك من الجدر. Et ben tu vois, tu ne veux pas me pardonner, mais moi si je t'ai trompé, c'est parce que tu m'as laissé tomber. Si moi je t'ai trompé, parce que tu as grossi. Si moi j'ai fait ça, c'est parce que depuis que tu as accouché de Ryan, tu prends plus soin de moi. Si moi je t'ai trompé, si moi كيبقى شنو كيرد لك الفيلم كله انت يا السبب باش حقا هو il t'a trompé خويا. tu m'as trompé حيت داكشي عندك في الدم. صافي شدك القنط، شدك الملال، بات لك واحد البوبيه كتسارى كدور عليك في شي فيسبوك ولا داير انت شي فوكونط، وبديتي كتلعب داك اللعب الباسل، تشدات ليك بقيتو تلعب بيا لعب بيك. مشيتي خديتي شي بريتشر من عند شي صاحبك، ولا مشيتي كريتي شي بارطوه بالتخبيه ب 2500 درهم، شي سكن اقتصادي وشي دوره فشي موبل خاوي. صافي بقيتي عايش ومشيتي وشريتي. الله يعطيكم السر. ça ne se fait pas de m'appeler sur Instagram. les gens qui m'appellent sur Instagram ça ne se fait pas. حشومه ما تعيطوش ليا في انستغرام، حشومه. مايا what do you think about a girl؟ انتي مصاحبه مع راجل مجوج وبغيتيني نقول لك واو it's so cool good job girl. انتي حماره، انتي يا حماره. كنقول لك من ديما اش دابا زعما عند راسك مع راجل مجوج طفرتيه ضربه لافير، ما ضربت حتى شي افير. il est en train de profiter de toi bien comme il faut. انت عند راسك قافصه كتبروفيتي في شي حاجه باش غتكون كيدور معاك كيشرك دي سوجي، كيشري دي سوجي باسكو قريت شي وحده قالك توجور ميم سوجي. هادشي اللي كاين. راه قلت لكم ما نهضرش على النواوي، ما كنفهمش فيه. قلت لك qu'est-ce que tu penses d'une femme qui sort avec un homme marié? ouais waouh t'es trop forte meuf, vraiment t'es trop cool. T'es une connasse. Tu aimerais toi être mariée que ton mec soit avec une autre? Erreur 404. زعما عند راسها واو سي كول. je suis avec un mec marié, tu vois, c'est un mec qui a des responsabilités, trop bien.
شنو رايك في راجل عنده 52 عام ما خلاتوش مو يتزوج؟ عندها الحق، عندها الحق. 52 عام اش باقي فيه ما يتزوج؟ 52 عام يمشي يكون، كنتمنى يكون داير شي اسيغونس مالادي مع شي بانكه مزيانه، كيقابل صحته، كيدير شويه الرياضه، كيدير ما كيدير ريجيم سون سيل سون سكر، وكيدخل سوق جوات. 52 عام اخويا كتكالما وجلس قابل ميمتك وتوانس حتى وياه. 52 عام عاد غادي يعيش اون كوبل. سا دوا اتر تري لور. تخيلي واحد جوسكا 52 ans هو سيليباتير. واو. وانتي زعما تدخلي وغيسحب لك غتعيشي الحياه. ولا لا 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 ناري غتلقاي ايرور 404. غتفيقي الصباح ايرور 404. غتقولي لي صباح الخير ايرور 404. غادي تقولي لي نصوب الفطور ايرور 404. ناري هو مو واخا تسكنوا بوحدكم مو غتبقى ديما هي اللي مجاريه. هي كتفيقوا في التليفون، كتجي عندكم بلا ما تصوب بلا ما تعلمكم. ناري اوف خويا 52 عام. À part qu'à 52 ans, il doit être indépendant, il ne peut écouter sa mère. Non, non, non. Ouais. C'est... راه غير جاب لك الله راجل 57 عام وباقي بحال في الثلاثينات. من اي ناحيه. وهذا اللي عنده 52 عام مش شحال عندها، زيد على 20 عام ولا زيد على. كاين اللي ولدت على 15 عام كيتصل بها يقول لها مراتي دات لي البيض بلا ملح واش عادي. Alors, mon père s'est marié dans le dos de maman avec sa collègue et a divorcé de maman et ne s'occupe plus de mes sœurs financièrement. Il veut me parler, mais moi, j'arrive pas. Que penses-tu? Je pense que tu devrais parler à ton père parce que هو داكشي اللي بينه وبين امك ماشي شغلك، ولكن اللي شغلك وخاصك تهضري فيه هما خواتاتك ويصرف عليكم. Tu dois parler avec ton père وتوقفي معاه البيضه في الطاس ضروري. عارفه 52 عام عنده واحد السيستم غادي فيه 99% كيكون كينعس من 10 لاروب، ولا عنده واحد لو سيستم بيزار في الدار، وعنده الاثاث قديم وهو قديم وكيتفرج في افلام قدام، وانتي غتكون عندك شي 28 ولا 32 وعند راسك غتعيشي الحياه، وهو غايدير معاك المجهود السيمانه الاولى وغايدير معاك المجهود السيمانه الثانيه وغايدير معاك المجهود السيمانه الثالثه ومن بعد il va finir par lâcher. Alors Maya, quels sont les produits que tu utilises pour ton visage? باش نجيكم من الاخر. لي برودوي ناين تيلز من احسن ما جربت وما درت لوجهي. كنعاود نقولها مليون الف مره، انا ما كنديرش داك لو سيروم ديال البوتوكس اللي كندير للشرف واللي كندير للسعديه ولا اللي كندير لخالتي ملي كيجيو عندي، داك اللي كيجبد الوجه انستانتانيمون او بو دو 3 4 مينوت كيبدا يبانوا لكم لي ريد كيتجبدوا. مي اللي كنستعمل طول طون بلاتي انا نجيب لكم نوريكم. الحب حياتي هو هذا. الوغ هذا هو اللي وليت كندير بزاف. بون اوغوزمون كو جي اكسي لهاد لي برودوي هادو، دونك هذا كنديرو 3 فوا بار سيمين. دصرت بزاف تيلمون عجبني. سا سي دو كولاجين، ما عرفت احسن ما فهمت الموت هنا. كنموت عليكم الدراري لي كاع الدراري شريو هذا، الولاد لي زوم لي ميك شريو هذا وديروه 3. ندير الشارجور عافاكم. ما خليتوش يتزوج، تخلى عليه بسبب ما حيت مسحاره. والله عطيت ثقه. راه غتلقاها عليكم والله ما تلقاها عليكم، راه غتلقى عليكم عندي ما يدار. منسين داويين. il faut pas généraliser. des gens plus que 52 ans ils ont leur style de vie plus mieux. حبيبه on dit pas ماشي مشكل. ما شنو رايك في الخدمه في الخليج؟ ما عنديش، ما خدمتش في الخليج باش نقدر نعطيك شي فكره. الوغ ناينتيلز لي غا لي ميك الدراري، من غير ان العيالات ديما كنقول لكم تهلاو في لابو ديالكم. الفو ابسول هاي ما بغيناش. فوالا واش نديرو به الدراري؟ هذا غديروه لوجهكم
الرجال اللي كيتفرجوا فيا وحتى العيالات اللي كيتفرجوا فيا لو سوار ملي صافي دوش الا كنتي كدوش وراه خاصك دوش اخويا ملي تبغي تخشى في فراشك كدهن هذا لوجهك ولعنقك حيت الدراري كتنساو بان راه حتى نتوما خاصكم تردوا البال لابو ديالكم دونك هذا كديروه 3 فوا بار سيمين دابا ملي غتحلوه انا غندير لك دي مانيير سو غادي نديرو شتو خرج الكولاجين عامر بالكولاجين وهذا سي كوريان لي برودوي كوريان راه من احسن ما يمكن لكم ديروه في وجهكم تيش غديروا بلاتي نعيط بلاتي نطلع لكم مولات وهي تهضر لكم عليه بلاتي ما كيفاش اما هي واش ملقاوش شي رفيقه في اللايف ديالك لقيتها حتى في الحياه الحقيقيه غتلقاها في اللايف ديالي الا كانت دوش علاش ما كتجاوبنيش وحده من العائله عندها 26 عام وعنده 51 قسم بالله حتى راجلها كيلبس تقاشر والجاكيت ديال الكوير وطاقيه عاد كاين بونسوار هدى سافا لاباس عليك tu vas bien كلشي بخير شوفي جو سو ان تران دو بارلي على لي برودوي الله يسهل عليك واش تقدر تطلعي معايا لايف واحد شويه جو بغيت دابا بليز سيل تو بلي حيتاش ما غاديش نعرف نشرح احسن منك اللهم احسن انت طلعي وشرحي لهم ميرسي يلا كتبي لي سالو يلا اتوت ميرسي يلا ميرسي